لسه ما جربتش. ليه ما جربتهاش؟ لا مش الباشات لسه ما جربتش حاجه. قالوا لنا لسه ولا احنا عارفين حاجه ولا عايزين حد يدلنا. عايزين حد يدلنا بس عايزين نشوف دلوقتي. عاوزين نشوف بقى لما انا قبل كده اتحبست في الروسيه الحكومه المصريه وخدت سنه هناك في العراق. عايزين فايده بتاعتنا بتاع الغاز يا عم. عايزين فايده عايزين الغاز. ما كان عايز ده 8000 بتاع الغاز والباقي ما جاش. ماهر يونس من الفيوم محافظه الفيوم مركز شوارع. دي خالاتي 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 ايه؟ الفلوس وانا ما زالك ما صرفتش. وقالوا لك ايه السبب؟ قالوا لي